جدا. زي ما تعودنا مع بعض كل يوم هقدم لكم معلومه جديده. معلومه بتاعتي كل الاطفال الصغيرين بيحبوها جدا جدا وهتنفعكم جدا. بس قبل ما اقول لكم على معلومتي ما تنسوش لو لسه ما عملتوش اشتراك في القناه يلا بسرعه روحوا اشتركوا واعملوا لي سبسكرايب او اشتراك في القناه، وكمان تعملوا لي لايك كتير قوي للفيديو لو عجبكم، وتفعلوا الجرس تخلوه اول او للكل علشان يجيلكم كل جديد. معلومتي النهارده معلومه بسيطه قوي. طبعا كلنا بنحب البطاطس المحمره خصوصا الاطفال. يا سلام بقى لو عملنا البطاطس المحمره وهي مقرمشه كده وجميله. طيب عشان تطلع مقرمشه معاكي تعملي ايه؟ هو مكون واحد بس هتضيفيه على البطاطس هتخليها لك مقرمشه وطعمها تحفه. طبعا قطعنا البطاطس بتاعتنا وخليناها صوابع او شيبسي زي ما تحبي. بعد كده بنجيبها ونضيف عليها كميه كبيره من الميه الساقعه جدا، ونضيف عليها معلقه كبيره من البيكنج صودا. البيكنج صودا هتساعدك ان البطاطس بتاعتك تطلع مقرمشه وطعمها هيبقى خطير. وبكده اكون خلصت معلومه النهارده. تعالوا مع بعض بقى نشوف عامله لكم اكله ايه النهارده. يلا بينا. يا جمال وحلاوة الحمام بتاعنا النهاردة، شايفين كده متحمر ولونه ذهبي جميل ازاي؟ والله الرز اللي تحتيه ده تحفة، حاجة كده من الآخر. بس الحقيقة أنا كدبت عليكم لأن ده مش حمام، هو حمام كداب. تعالوا بقى مع بعض نشوف هنعمل الحمام الكداب النهاردة ازاي بطريقة سهلة وبسيطة وطعمه زي الحمام بالظبط. بس قبل ما اقول لكم ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا له لايك كتير قوي، وكمان سبسكرايب او اشتراك للقناة لو لسه ما اشتركتوش، وتفعلوا الجرس والشير. ويلا نبدأ ونقول بسم الله. انا معايا دول 4 وراك مخليين خالص من العظم. طبعا الوراك المخليه بتتباع مخليه جاهزه جدا. لو انت ما لقيتهاش مخليه ممكن تجيبي الوراك وتخليها في البيت، مفيش مشكله خالص. بنغسلهم كويس جدا وبنشيل من عليهم الجلد، وكمان بالملح طبعا والخل لازم تبقى مغسوله حلو جدا. الطاسه بتاعتنا سخنه على النار، بنضيف معلقتين كبار من الزبده، وكمان معايا بصلتين ضرباهم كويس لغايه ما يبقوا بالحجم اللي انت شايفاه معايا ده، ونبتدي نقلبهم كويس جدا مع الزبده. هنضيف عليهم ايه؟ هنضيف عليهم رشه كبيره شويه من الفلفل الاسود، وكمان رشه من جوز الطيب، وكمان معلقه كبيره من السبع بهارات، وكمان معلقه صغيره من التوم البودر، وكمان معلقه صغيره من الملح. هنقلب كل الحاجات الحلوة بتاعتنا دي مع بعض لغاية كده ما تشم التحميصة كده بتاعت البهارات وتبقى ريحتها حلوة قوي. ريحتها جميلة جدا. هنضيف عليهم ايه؟ هنضيف عليهم كوباية من الرز المغسول كويس جدا، شايفين؟ ونبتدي نقلبهم لغاية اما الرز بقى مع البصل والبهارات كده يعملوا ميكس حلو كده مع بعض، والرز يدخل في التتبيلة، وكده هيبقى جاهز على الايه؟ على الحشو على طول. تعالوا بقى مع بعض نشوف هنعمله ازاي. هنجيب الوراك بتاعتنا ونفردها قدامنا بالطول، يعني الطول هيبقى قدامك. تمام؟ هتاخدي معلقة كده من الرز وتبتدي توزعيها، وما تزوديش عشان ما يفرقعش واحنا بنسويه. ونبتدي نلفها حلوة قوي قوي قوي، يعني تضغطي كده كويس وانتي بتلفيها، خليها ماسكة كده في نفسها حلو، تضغطي عليها. هنجيب ستريتش رول، هنقطع كده ايه قطعة على قد الايه، على قد الحمامة الكدابة كده بتاعتنا ونلفها حلو برضو. شايفين بتبقى ماسكة وعاملة ازاي؟ شايفين شكلها؟ لازم تبقى معاكي بالشكل ده. تمام؟ نعمل واحدة كمان ونلفها زي ما انتوا شايفين، تغطيها من كل الجوانب، ما تخليش حاجة باينة منها خالص، تضغطي عليها. انا كده خلصت الكمية بتاعتي زي ما انتوا شايفين معايا. وهنجيب الفويل برضو، هنقطع واحدة كده على مقاس الحمام بتاعنا، ونبتدي برضو نلفها حلوة قوي، ونضغط عليها ونقفلها بحيث ان مفيش حاجة تدخل فيها خالص. طريقتها سهلة، ما فيهاش حاجة خالص، سهلة وبسيطة خالص، ومش هتاخد منك وقت كمان، وطعمها حلو جدا جدا، هتعجبكم. دي الكمية بتاعتي خلصت خلاص.
دول شويه رز اتبقوا ارميهم؟ لا طبعا ما ارميهمش، عليهم كوبايه ميه واسويهم تسويه الرز العادي جدا. طيب هنا هنعمل ايه؟ الحله بتاعتنا هنملاها كلها بس ما عدا ربعها، تمام؟ وهنضيف عليها معلقه من الملح، ورق لوري، وكمان حبهان. هنسيب الميه لغايه اما تسخن خالص، وابتدي انزل بالحمام الكداب بتاعنا جوه الحله. تمام، هي كده تمام. هنسيبها لغايه لما تغلي ونوطي عليها قوي، هتقعد ساعه الا ربع. هي كده بقت تمام واستوى. هنرفعها طبعا. بصوا، ولا الفويل فرقع ولا الرز طلع ولا اي حاجه، هي سليمه وما فيهاش اي حاجه. هنسيبها لما تبرد خالص ونبتدي ايه، نفكها وما نحمرهاش غير لما نتاكد ان هي بردت خالص. يعني لازم الحمام بتاعنا يبقى برد خالص وبعدين نبتدي نحمره. هنحمره في ايه؟ انا دايما بحمر الفراخ او الحمام او الحاجات ديت في زيت وعليهم معلقه من الزبده، تمام، عشان بتديها نكهه حلوه جدا في الاكل. ده الرز بتاعنا بعد ما استوى. على فكرة الرز ده طعمه رائع. وابتدي رز الحمام بتاعنا، شايفين طالع ماسك نفسه ازاي وحلو، ولا فرقع ولا جراله حاجة ولا الرز طلع منه ولا اي حاجة، وطعمه خطير. كل واحد كده ياخد حمامية وياكلها مع شوية رز، تعملي جنبها بطاطس محمرة، تعملي جنبها طبق ملوخية كده حلو بالتقلية، حاجة رائعة والطعم خطير جدا. انا كده خلصت وصفة النهاردة. لو عجبتكم ما تنسوش تكتبوا لي في الكومنتات، وكمان تعملوا لي شير كتير قوي للفيديو لو عجبكم، وما تنسونيش في اللايك الكتير برضو. ولو لسه ما اشتركتوش في القناة يلا بسرعة روحوا اشتركوا واعملوا لي سبسكرايب او اشتراك. اشوفكم على خير في وصفة جديدة بكرة ان شاء الله مع نوشة كيتشن، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.